السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير، ولقاكم في فيديو ديالي في احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم مع فيديو جديد او لا vlog جديد، واخا صراحة جا معطل، يعني كان هادشي قبل العيد بنهار. نتمنى تكونوا دوزتوا العيد بخير وعلى خير. المهم هنا جينا المرجان باش نتقداو التقديه ديال العيد. المهم بحال كاع الاسر المغربية، يعني كلشي كيبغي يفرح بهذاك النهار، نهار العيد الكبير، يعني كلشي كيبغي يفرح به سواء بالقليل ولا بالكثير. المهم اللي عيد مزيان واللي ما عيدش الله يعوضو ان شاء الله خير. وراه العيد غير سنة، الانسان راه يعني الله يرزقنا غير الصحة والسلامة، لا اللي عيدو ولا اللي ما عيدوش، كلشي الحمد لله بحال بحال. ديما في الحياة نشوفوا الامور بالجانب الايجابي، بحال اللي عيدنا بحال اللي ما عيدناش، كلشي الحمد لله كيف ما قلت لكم. يعني كل واحد خيرو في دارو، حتى اللي ما قدرش يضحي ويشري الضحية راه ربي يعني كيشوف كل واحد فينا، وكل واحد فينا كيمشي على قدر الجهد ديالو. يعني الله يحسن العوان، كاين اللي عنده كاين اللي ما عندوش. المهم غير بين قوسين وصافي entre parenthèses، بغيت نقول لكم عواشركم مبروكه. هنايا المهم جيت المرجان كيف ما قلت لكم، وبانوا لي صراحة شي هميزات وهذا كنت نشاركهم معكم. كاين معينات ديال العيد، كاين معينات عاديين، المهم موجود الخير كيف ما كنقولوا كل شيء كاين. الله يجيب غير الرزق لكل واحد، واي واحد كيتمنى شي حاجة يا ربي تحققها ليه. المهم هنايا بغيت نشارك معكم كيف ما قلت لكم الحويجات اللي كاينين في مرجان، يعني partager معكم الجديد. هنايا كاينين صراحة بزاف ديال الحويجات اللي جداد، كاينين بانيوات بالنسبة للعيد، كاينين الزلال، كاينين يعني كلشي داكشي اللي كيتعلق بالضحيه كاين. وعجبوني هاد les boîtes صراحة زوينين، حتى الثمن ديالهم يعني ماشي بزاف وزوينين، وكيتسدوا فيهم ديك السيليكون كيتسدوا. كاين هاد les boîtes بثلاثة، je crois هاد les boîtes بثلاثة بشي 7 دراهم وشي حاجة، يعني ثلاثة ديال الحبات، ثلاثة ديال البواطات. هنايا كاينين هاد الشبيكات اللي كيتجمعوا. بالنسبة les jeux راه جابوا les jeux ديال البحر، كاينين بزاف صراحة ديال les jeux ديال البحر مختلفين، وحتى الاثمنه يعني raisonnable ماشي شي حاجة اللي كثيرة. المهم هنا كاينين صنيدات ديال البحر ديال البلاستيك. المهم كيف ما قلت لكم موجود الخير. بالنسبة للاثمنه كاين حويجات اللي ناقصين، كاين حويجات اللي يعني الثمن ديالهم مبالغ فيه، ما نكذبوش على راسنا. كاين شي حوايج يعني كتبقى تشوفيهم par rapport ديال le prix ديالهم، يعني بزاف عليهم داك le prix. اما بالنسبة للمواعن صراحة ما غاليينش بزاف، يعني ماشي كلشي غالي وماشي كلشي رخيص. كاينين هاد المنظمات ديال الثلاجة، كاينين جميع الاحجام الصراحة، كلشي كاينين. كاينين même هادوك اللي كيدوروا اللي كيتحطوا فيهم القراعي ديال هذا ال confiture وديال المايونيز اللي كيدوروا، كاينين هاد les boîtes ديال الزاج، كاين كلشي يعني موجود الخير. المهم غادي نشارك معكم في اخر فيديو المشتريات ديالي، غادي نخليكم مع الفيديو حتى نعاود نرجع معكم من بعد. هنا وصلت للدار وتعشيت. دابا غادي ن partager معكم داكشي اللي خديت. خديت هذاك نيسكويك، صراحة اول مرة غادي ناخذ داك نيسكويك. normalement كنت جربت ديال كارفور، صراحة عجبني la marque ديال كارفور زوينة. المهم تنعاود ن partager ها معكم. صراحة داكشي ما كناخذوش بزاف، غير قلت ناخذو صافي. هنا خديت الزبدة، خديت ال flan، الحليب. بالنسبة للحليب صراحة خدينا غير هذا ال paquet، باش ما نكذبش عليكم هادشي راه ماشي في داري، يعني هذه دار يعني عند ماما، عند والديا فاش كاينه، هما اللي يعني. المهم تقدينا حيت كنا غادي نعيدو مجموعين وتقدينا مجموعين. الصراحة كلشي كان تقريبا في الدار، غير داكشي اللي بقى ناقصنا راه جبناه. هنايا خديت هاد ال fromage ديال الكودا بالكمون، صراحة غزال بزاف. من بعد غادي ن partager معكم كاع les fromages اللي كناكل. المهم من هنا لقدام غادي نوريكم كاع داكشي اللي كيعجبني. هنايا خدينا هاد كنور، صراحة انا ماشي من fan ديال هاد كنور، ولكن خديناه. المهم خداوه هما لين الدار. هنايا خدينا السكر، داك الطوبه صغيرة ديال الحليب والقهوه. هنايا خديت هاد sauce barbecue، صراحة كتجي زوينة بزاف مع المشاوي. انا خديت هاد جوج ديال العواصر. بالنسبة لهاد العصير، حنا كنديروا العصير ديال الدار غير فاش كيدخل عندك شي حد على غفلة، ما كيبغيش مثلا يشرب اتاي ولا شي حاجه، يعني كتلقاي هاد العصير كتحطيه وصافي. انا خديت هاد les lingettes بالنسبة لولدي. انا خديت هاد ال papier، صراحة راه كيطيح اقتصادي بالنسبة مثلا للاعياد ولا المناسبات، او الا كانوا غيجيو عندكم الضياف راه كيطيح اقتصادي. انا خديت هاد الجبن ديال الشرقي، خدينا هاد الطون جولي، صراحة احسن marque انا كنفضلها هي جولي. انا خديت واحد la crème fraîche، صراحة كنستعمل شحال من وحده، يعني شحال من نوع، غير اليوم خديت هادي وصافي. هنايا خدينا التيد، هذا بالنسبة للماكينه العادية ماشي اوتوماتيك. انا خدينا واحد شوكولا نوتيلا، وخدينا للدراري دانون. بالنسبة لدانون صراحة خدينا عشواء، يعني حيت اصلا العواشر كتكون الدنيا عامره، ما نكذبش عليكم راه تقدينا بمشقة الانفس كيف ما كنقولوا. هنا خدينا الماء، خدينا المونادا، راكم عارفين العيد الكبير راه يعني المساند الرسمي هو المونادا en général، كلشي يعني البيوت المغربية كاملين راه ضروري من المونادا. انا خديت هاد les boîtes ديال البلاستيك كيف ما شاركتهم معكم في الاول، ثلاثة كيف ما قلت لكم بشي 7 دراهم وشي حاجة، صراحة زوينين وكيتسدوا مزيان واخا هما بلاستيك، يعني بالنسبة للغطا بلاستيك وحتى la boîte بلاستيك، صراحة زوينين بزاف اللوينات ديالهم وكيتسدوا مزيان، عجبوني. وحتى الثمن ديالهم يعني راه 3 ديال les boîtes ب7 دراهم راه ماشي بزاف بالنسبة تستعملوهم بزاف ديال الحوايج. انا غنشارك معكم ان شاء الله شنو غادي ليش غادي نستعملهم. المهم وقديت هاد القطعة، بالنسبة لهاد القطعة كتقطعي بها البيض، les fraises، les champignons، شحال من حاجة مهم باش تجيك ساهله بالنسبة les tomates cerises. المهم حتى نشارك معكم حتى هي اشنو غادي ندير بها. هنايا خديت هاد la boîte، صراحة خديت وحده، ما نكذبش عليكم ما خديتش بزاف، خديت غير وحده. كانت شي 29 درهم واقيلا ولا مع 28 درهم. صراحة كتسد مزيان، ما نكذبش عليكم كتسد مزيان، فيها هاد السيليكون كيتسد مزيان. المهم هادشي هو اللي خديت، شاركت معكم المشتريات ديالي. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم ويكون خفيف وظريف على قلوبكم. ما تنساونيش ب les likes ديالكم وبالتعليقات ديالكم، راه كيحفزوني وكيشجعوني باش ديما نكون معكم. كنقول لكم الى فيديو قادم ان شاء الله، وتهلاو في راسكم وبسلامه عليكم.